grande. ¿Cómo? Vas a coger estas piernas menos grandes, no menos, esto de fuera, como Sí, menos. dos. Eso, vas a coger. Si hay, vas a coger grandes si hay. Las polpas grandes si hay. ¿Cuándo agua? ¿Cuándo? 240. Puede ser que coges las polpas. Nosotros en Marruecos la cogemos a 80 brazas, 90 brazas, pero estos fondos de Francia no son Sí, nada. igual, ¿eh? Pero con la diferencia ya se sube. Hay unos a 80 brazos. 80, de 80 a 200 brazos. No me gustaría que probes esto. Eso es un Marruecos, vale mucho dinero más que España. ¿Sí? Sí, vale más dinero que en Marruecos. Esto, ¿Cuánto ven esto en Marruecos? Tres. Nosotros lo cocinamos con uvas secas y cebolla, nada más, al horno. Uvas secas y cebolla lo que ponemos. Ponemos, por ejemplo, este trozo, más de 1 kilo A de la brasa, es muy bueno. La brasa. Sí, pero si lo pruebas, como te digo yo, te vas a gustar más. Al horno tienes que poner 1 kilo de cebolla. 1 kilo Un kilo de cebolla. a estos trozos. Y lo pongas así y pongas las uvas secas. Sí, uva seca. Esto que se fabrica el vino, uvas pero secas. Seca. Y lo pones encima. Y lo pones al horno. Madre mía, demasiado bueno. Ya Sí, lo cogemos. sí, bueno. Venimos a los cajones, ahora vengo. Ahora está todo pescado. Vale, tío. Déjate de tanto pide. Ahora está todo pescado. Vale, corro. هاد الحوت هذا نسميه بروطولة. هذه بروطولة اخواتي الاعزاء، هذه بروطولة. هاد الحوت هذا الحوت ديال الحجر. هذه نسميها بروطولة، اللحم ديالها ابيض جميل. هذا راه قلنا كونغريو كبير. انتما اخوتي واخواتي هذا اغلب. البنانة سالمونيتي الروفالو يا خوتي الروفالو هذا الروفالو هذا كيسوى يا خوتي الاعزاء، كيسوى واحد 10 اورو الكيلو يعني بالجمله يديوه الريستورانتيس. هذا الحوت كيتربى يا خوتي الاعزاء، هذا هو الحوت اللي كيتربى، كيعطيونو الماكله وكيخليوه في واحد الخاوله في البحر، كيشريوه صغير يلا خلق. Barracuda. الحوت هذا مسمي باراكودا يا اخوتي الاعزاء، هذا مسمي بيطون في المغرب، الحوت مزيان.
كي داير الله العظيم. الزر ديال صافي سبحان الله العظيم. سبية هذا 20 كيلو 17 كيلو ديال السيسي كيلو. باش 10 كيلو. لا والو ما تبقاش فيه 16 كيلو ديال 5 شي حاجه 13 كيلو 5 شي حاجه. الصورة بلا نسى اشتري هذا اخوة العزة يقدر تكون فيه 17 كيلو 16 كيلو 17 كيلو. الأغلال هذا غالي اخوتي الأعزاء. هذا كيسوى شي 30 اورو الكيلو. هذا غلال هذا. الروبيو هذا الروبيو اخوتي الاعزاء. شوفوا على العينين عنده سبحان الله العظيم. شوفوا كي داير شوفوا كي داير اخوتي الاعزاء. شوفوا سبحان الله العظيم. هذا الحوت هذا الناس اللي ما كتعرفوش هذا الحوت هذه مسمي يعني حنا كنقولوا له يعني هذا هنايا في اسبانيا كيعيطوا لارانيا يعني العقرب باللغه العربيه. العقرب د البحر كيعيطوا له لحقاش هاد ثلاثه هادو خطيرين. هادو هو الدفاع ديالو اخوتي الاعزاء. هذا الا ضربك بهاد الثلاثه راه كاينين الناس خصو يمشي للسبيطار. يمشي للسبيطار اخوتي الاعزاء يعني ولا غادي يعيط لهم. ولكن انا سبحان الله العظيم ضربتني هذه هذا الحوت هذا اللي كتشوفوا. هاد ثلاثه الشوكاس خطيرين وعندها واحد هنا ها هو للراس. ها هو فين كاين الصباع ديالو. شوفوا ها هو هذا خطر. حتى هذا الا قاست كبير ها هو راه كنحديه بيدي. شتي ما كيبانش بزاف. ها هو هذا خطر هذا. وعندها واحد اخر وين واخا ميتة هذه اخوتي الاعزاء. واخا ميتة هذا الحوت هذا الا ضربت بهاد الشوكات سبيطار وصافي. ولكن انا سبحان الله العظيم ما كديرني والو. ضربتني بزاف ديال الخطرات. شوفوا سبحان الله العظيم بحال اللي فيها شي كتابه. شوفوا سبحان الله العظيم. شوفوا بحال اللي فيها الله. شتي ولا لا اخوتي الاعزاء؟ سبحان الله شتو بحال اللي مكتوبه. شتي ديك الكحوليه يا اخوتي الاعزاء. سبحان الله الذي اتقن كل شيء. قال لك حتى العالم يستغفر حتى الحوت في البحر يستغفر للعالم ان كان عادلا. سبحان الله. انتم سبحان الله. شوفوا عاد الجهه يا اخرى. سبحان الله بحال فيها الله. شوفوا هنايا. شوفوا هنا فين كاين يدي. شوفوا بحال لا اله الا الله. بحال سبحان الله. شتير بهاد الحروف الالف اللام. سبحان الله. هذا هو العقرب د البحر. هذه الناس اللي ما كيعرفهاش الا شريتوها نهضروا مع الرجال والنساء اللي ما كيعرفش هذا الحوت. عندكم ديك ثلاثه الشوكات اللي كاين فوق الراس وعندكم حاديوهم باليدين. ها هما كنأكد عليكم. ها هما ثلاثه. ها شوف هادو الكحلان هادو خطيرين هادو. ها هما شوفوا ثلاثه ديال الشوكات. شتيها هادو كتضرب بيهم. الا قصدك بيهم سبيطار وصافي اخوتي الاعزاء. كاينين الناس ما كيستحملوهاش. ولكن انا كتقيسني وكتبقى تحرق صافي. ما كندير لا والو كتسكت. ولكن كنقول لك كاينين الناس انا خدموا معايا في البحر في المغرب هنا في اسبانيا يعني قاستو يعني والله ما تصوروش اللي دارت له يا اخوتي الاعزاء. سبحان الله. هذه ما فيهاش الكتابه.
وهذه هما بحال وهذه فيها الكتابة. شوفوا معايا، ها هي الكتابة. استنى، شتي الكتابة كيفاش جات؟ سبحان الله، ديك الكحولية بحال الله. وما راهم الاخرين معايا، ها هي ما فيها والو، ها الراس ديالها. ولكن شوف هذه مكتوبة، هذه ورطات هاد الشي، يعني ورطاتو من الأهل ديالها. ها الراية، هذه الراية، هذه شفتوها الراية كي دايرة؟ ايوا ها الراية، هذيك الراية د البحر، ها الرابي. ها الرابي يا خوتي الاعزاء، ها الرابي داير بحال التمساح. سبحان الله العظيم، شفتو داير بحال التمساح. هذا الا عضك، ها باش كيصيد. انا نوري لكم باش كيصيد. ها شوفوا شتي هذا، شوف هذا كيديرو هيدا قدام الفم ديالو. شوف ربي العالمين شنو عدالو، شوف الله تعالى سبحانه. ودابا هذا الرابي هذا كيفاش عرف غادي يخرج هذا باش يصيد به؟ كيفاش عرفها؟ كتشوفوه ولا ما كتشوفوهش؟ ها هو في التليفون، هذاك اللي كنهز، هذا كيدير له هيدا في البحر، هيدا والحوت كيجي ياكل هذاك الشيء اللي كيتحرك هيدا، وكيعضو كيجي في الكرش ديالو. سبحان الله العظيم، ربي العالمين. يعني عنده جوج، هادو كيكبرهم هو. هذا راه كلاوه له الحوت، شتي هذا شمتوه، هذا كان فيه النعاس. هذا الرابي فوقاش كلاولو هذا، وهذا ما قدروش ياكلوه. هذا يعني حافظ عليه. سبحان الله. انتم ها شوفوا، وهذا اللي كتشوفوا هذاك الشيء اللي كتشوفوا كيتحرك، هذا كيكون بيض، كيخرجوا بيض، هو كيعطي له الكولور اللي بغا. لاقاش هذا الحوت هذا يقدر يبدل الكولور، بيعطي له واحد القوه يقدر يبدل الكولور ديالو، ولكن ماشي بزاف. يعني واحد كلاوه شفتوه، واحد راه كياكل فيه. الكبده ديال الربي، شوفوا الكبده ديالها كي دايره، شوفوا فيها، شوفوا شتي الكبده ديالها، دايره مزيانه الكبده ديال الربي. يا خوتي الاعزاء خصكم تعرفوها. الناس اللي كتاكل الربي يقدر تشري هذه الكبده، هذه راه كتكون عنده، راه واعره تقليها، فيها بروتينات بزاف، فيها فيتامينات يا خوتي الاعزاء. المهم الكبده ديال الربي. وينو الليقواو، هذا الليقواو يا خوتي الاعزاء، سامي لي شد الحجر هذا، بان فيها ما شاء الله. ولا المخلوقات خلق الله تعالى سبحانه. شوفوا هذا فارغو، هذا فارغو اخاي، فارغو ماكش فارغو، هذا صغير.